আল্লাহ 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 লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ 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 لا إله إلا الله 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 لا إله لا إلا فإله إلا الله لا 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 إله إلا الله لا إله إلا الله لا مقصود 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 إلا الله لا موجود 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 إلا الله لا محبوب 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 إلا الله لا ظاهر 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 إلا الله لا باطن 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 سميع بصير عليم قدير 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 سميع بصير
بصير عليم قدير سميع بصير عليم قدير سميع بصير عليم قدير سميع بصير عليم قدير لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم صل على سيدنا مولانا محمد سلطان النصير سلطان النصير وآله وآله وسلم وسلم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم